السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرة صحيحتكم؟ على خير وبخير. مبروك عليكم هذا الشهر، ان شاء الله باش ما تمنيتو. الله يلحقنا رمضان الجاي. البنات انا جبت لكم عروض ديال رمضان، لباسي ديال الامارات. هي راه وصلات من الكلية، الحمد لله على سلامتها. ها هي راه تبارك الله داكشي راه فيها زوين. كاينين عروض البنات، كل حاجة والثمن ديالها. المخوار ديال الامارات راه كل واحد كيختلف على الاخر. هذا اللي هاز البنات راه سلهام، سلهام مرصق بالعقيق، راه رائع وزوين، فيه مبرق وفيه لاصقه فيه خنيشه ديال العقيق اللي تخصاتك شي وحيده. المهم البنات كما قلت لكم المخاور راه ماشي بحال بحال، راه كيتخالفوا ولا في يتخالفوا في الثمن ويتخالفوا في الشكل. كاين تبارك الله اللي كتكون حرير مكتوبة فيها حرير 100%، وكيكونوا فيها الفصوص رقم 8 زوينين. كتكون عندها ثمن، واللي كتكون شوية حتى هي مزيانه ماشي قبيحة، ولكن كتكون حتى عندها ثمن ديالها. كاين حرير مخوار، يعني المخوار راه بحال الجلابات المغربية وبحال القفطان المغربي وبحال التكشيطه المغربية، يعني راه كيختلف. هذه راه تفصيله ديال التليجه، انا جبتها لكم من المحل، تليجه حرير مبرق رائعة، جبتها لكم من المحل. ان شاء الله اللي عجب ال client ديالي اللي عجباتو راه نبقى نجيبها ان شاء الله. السلام عليكم. وان شاء الله غيكون عليك السلام. عليك السلام. كنصور عاد تراجعي وخوضي وغتسامحوني الاذان راه كيصلي، ها يدخليها. والمحل ديالي راه فيه حي الفرح، غتدخلي عند البوسطه. بغيتي العود راه كاين موجود ليهم مولات العبايات اللي كتبيع العبايات والمخاور ديال الامارات راه كيزيدوا، كتجي عندي انا راه حتى اتواب المهدي قبالتي واحد المسجد هانتوما كتسمعوا فيه خارجه من تحت الديور، راه تما انا قبالته بحال طالعه اتواب ايه. مرحبا مرحبا بكم، راه كاينين غيكونوا عروض ان شاء الله باذن الله. ايوا ها انا خواتاتي كنت موعداكم راه ملي غتجي السلعة، والكلية اللي كيجيو يسولوا كنقول لهم راه ملي غتجي السلعة راه غنلوحها لكم في القناة. مرحبا بكم عندي في القناة ديالي، وراه لباسي راه مزوينين. هادو عروض ديال رمضان تبارك الله، راه كاين الجديد، كاين ما يتشاف، كاين راه تليفون اختكم، دعيو معايا بشي تليفون يكون زوين. هادشي اللي كاين الدريات، واختكم راه عاب بوحدي، ما كاينش اللي يعاونني اللي يشد عليا التليفون داكشي، راني عاد داكشي اللي قضيت غتقنعوا به وصافي. سامحوني وتعاونوا معايا الله يوفقكم. انا دايرة لكم تخفيض، واللي كيجيو من جهة القناة راه كيكون عندهم سعر ديالهم، ان شاء الله مميز. يلا البنات خليتكم مع الفيديو، كملت الفيديو ان شاء الله راه غتشوفوا الجديد. ها انتو خوتي، هذه راها تليجه، تليجه حرير، ها هي شتيها، هي راه تليجه حرير. ها هي، هذا راس الهام بالحجر معرصق. هادو راه مخاوير اللي يحب هاد اللوان تبارك الله. كاين لون واحد، كاين شو تبارك الله هذيك الجوهرة في الصفر، ها هو كاين الثوب لون واحد في الكحل ال rose بالفصوص حتى لتحت. مرحبا بكم. ها المخاوير، ها العبايات بالفصوص، الزريرق الكحل الترابي راه هو. مرحبا بكم عندي في المحل ديالي. راه هذا اثواب المهدي، البوسطه ديال حي الفرح. هاي هادو راه الشيله ديالهم ما شاء الله. ها هي راه الشيله. يا الله خوتي وخواتاتي، راه كاين هاد المخرم، ها هو شفتوه هاد المخرم، ها هو كاين عندي هاد الشكل تاع المخرم، كاين عندي اشكال اخرين في المخرم، ها هما شفتوهم. كاين عندي المخرم العادي، المخرم تبارك الله ما شاء الله تخرميه راسك، وكاين اللي بغيتي تخرميه مخرم نبيعوه لك يعني محلول مصايب. مرحبا مرحبا، هو المحل ديالي اللي يحب يجي راه ان شاء الله الرحمن الرحيم غنولي ندير لكم التواب ديال الثليجه ديال الامارات. البنات هذه راه سلعه الامارات الدريات، هذه سلعه الامارات. انا راه ما غندير لا مونتاج لا والو، راه direct ان شاء الله غنلوح لكم هاد الفيديوهات. ومرحبا بكم عندي في المحل ديالي، راه في حي الفرح حدا اتواب المهدي. غتوصلوا البوسطه ديال حي الفرح، عاد قولوا لهم مولات العبايات وداكشي اللي كتجي من الامارات، وراه يصيفطوكم عندي نيشان. مرحبا. كاين عندي دوك ديال حريم السلطان. مرحبا البنات، كاين اللباسي ديال تركيا. مرحبا بكم. ها هما جاوني التفاصيل ديال الثليجه، راه هما شفتهم، راه هما هادوك. مرحبا، اللي بغى شي حاجة مرحبا به. ها هو هذا راس الهام البنات، شفتوه هذا راس الهام ديال المبره واعر. كاين عندي المبره حتى هي تفاصل في الخضر، كاين هذيك بالفصوص بال argenté تاع لتحت، هذاك بالكحل وال argenté والذهبي. كاين تليجه في الصفر، كاين جوهره في الصفر وتليجه في الصفر. ها هما الدريات، ها هما هنا الاشكال والانواع تبارك الله ما شاء الله. ها المخرم اللي بغاة ها هو، كاين المخرم اللي باقي بلا تخرام، ها هو حتى هو. مرحبا بكم عندي. انا راه غنلوح لا مونتاج لا والو، direct لخواتاتي. نتوما عارفين اختكم امية في التصوير، تساعدوا معايا. ومرحبا بكم عندي. راه كاين عروض، كل حاجة بالثمن ديالها، كل حاجة على حسب ال qualité ديالها والفصوص ديالها والحجر ديالها. مرحبا والف مرحبا. ديال المحل ديالي هاد الاتجاه هذا كتلقاي البوسطه. هنا تبارك الله، شو ها هما المخاوير. غندير لكم جولة في المحل وفي الافتتاح ديالو، راني دوزتو هاد المحل تبارك الله مبارك. كل رمضان كيدير الافتتاح. هادو راه عروض رمضان. مرحبا البنات مرحبا. راه كاين تفاصيل ما شاء الله عليهم، راه كاين كلشي. ها هما التفاصيل البنات، شفتوا راهم كاينين التفاصيل. مرحبا. كاين هذاك السلهام راه، يا مرحبا.